Palestinian refugees in the Gaza Strip endured a night of horror on Christmas Eve as Israeli airstrikes hit residential areas, killing and wounding many. Surviving residents in the El Maghazi and El Bureij refugee camps in central Gaza record the hellish night. كنا قاعدين في بيتنا امنين. تفاجأنا اللي هم نزلوا علينا صواريخ سقط علينا ساقط. أنا من أحد الناجين من هذا القصف، وعندي زوجتي استشهدت، وعندي أطفال في قلب البيت استشهدوا، وعندنا نازحين. كنا مدنيين وأغلبهم أطفال استشهدوا. ما شفنا إلا غير الصواريخ فوق رؤوسنا بتنزل. ومربع حي كامل انباد. ما فيش أي منطقة في قطاع غزة آمن. لا جنوب ولا شمال ولا أي منطقة. كله مستهدف. كل الدور مليان، يعني أقل دار فيها 50-60 نفر، وكلهم مقطعين زي ما انت شايف، وبنطول فيهم بدينا، ولا في آلات ولا في أي مواد ولا أي حاجة نقدر احنا نطلع الناس اللي تحت. اليوم مربعات سكنية، ما حدث بالأمس هو إبادة مربع كامل، وما حدث يفوق قدرة تحمل البشر. لا نريد مساعدات، لا نريد طعام، لا نريد خيام، لا نريد أكفان، نريد وقف الحرب. لا نريد إلا وقف الحرب، ليس من أجلنا، من أجل أطفالنا، من أجل نسائنا.